اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیعہ اعمال سینٹر کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت آپ کو مل سکے۔ منگل کے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ والحمد حقہ کما یستحق حمدان کثیرا اعوذ به من شر نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی واعوذ به من شر الشیطان الذی یزیدنی ذنبا الی ذنبی وَأَحْتَذِرُ بِهِ مِنْ كُلِّ جَبَّارٍ فَاجِرٍ وَسُلْطَانٍ جَائِرٍ وَعَدُوٍّ قَاهِرٍ اللهم اجعلني من جندك فإن جندك هم الغالبون واجعلني من حزبك فإن حزبك هم المفلحون واجعلني من أوليائك فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم أصلح لي ديني فإنه عصمة أمري وأصلح لي آخرتي فإنها دار مقري وإليها من مجاورة اللئام مفري واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والوفاة راحة لي من كل شر اللهم صل على محمد خاتم النبيين وتمام عدة المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وهب لي في الثلثاء ثلاثا لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا غما إلا أذهبته ولا عدوا إلا دفعته بسم الله خير الأسماء بسم الله رب العرض والسماء استدفع كل مكروه أوله سخطه واستجلب كل محبوب أوله رضا فاختم لي منك بالغفران يا ولي الإحسان اللهم صل على محمد وآل محمد